يسولف لي ابوي على الوقت ذاك. وانا احب السوالف واستمع له. يقول الناس كانت ماكو وجهين، والبي عيب تمشي له وتقله. اي والله. وقبل كانت الوادم كلها بالهور، كل من فالته ولو كزه وغزله. اي والله. واذا للهور رحنا بنية سراج، تلتم كلها تتعشى على تهله. اي والله الله. تهرف كون وتوشلت شوابيش ومشاشيخك جنى ومو عوج عدله. الله ابو ستار الله. ويقول البيت كان مجسم رباع، للخطار ربعه وربعه لاهله. اي والله. وجاون كان عندنا ومحلب وياه وعكه، وعندنا مهباش ومسله. الله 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 ابو ستار. طراريد السلف كانن مسطرات. وصيد البن ما واحد يمله. ايش حالات الهور بيه يدعلب الماي. ونغط من حدر نشرب خاطر احلى. وبندة برد كان حزام الاولاد. الله الله وستار وبندة. وبندة برد كان حزام الاولاد، حلو اولادنا موش التحلة. الله. واللي يسير عليك ويا رباخات، حتى على الوجاغ القعدة تحلى. الله الله ابو ستار.